رانا في الحادثة اللي صرات الغريان مسكين تاع ولاية غليزان، الغريان اللي قالوا توفى، احنا ما حسيناش مسكين لا توفى ولا ما توفاش. هما جاو مساكين هودوا من الغادي، انا نشوف فيهم انا مع الصباح، جاو على 6 7 قل ربع، جاو مساكين ما صابوش بلاصة منا، جاو عامو هنايا. هو جا مع عمه من حطوا البلاصة بلاصو ال parasol تاعهم وكاع ما شافوش الغريان، الغريان راح للماء، الغريان اللي راح للماء قعد واحد مده 9 minutes ولا في الماء مسكين ولا 3 دقائق. لاكسو اللي جابوه، انا عامل هنا في شركة اتروك هنا في البحر، راني نسمع في الغريان اليك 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 جايبينه. انا هذه خدمتي، انا نخدم على الحماية مده 17 عام ولا راه عندي كما قال لك خبره في هذا الميدان. من سطح الغريان جايبينه، قلت له مالا مالا، قال لي وصلناه في الماء، حطيته هنا قاعد نخدم فيه في الاسعافات الاولى. من قاعد نخدم فيه مسكين ولا لي. وهذه الحادثة اللي صرات le 24 juillet بالحد، راهي عندها اسبوع. انا من اسبوع خدمت هنا في الرملة في شاطئ صابليت، وطلعت الحماية الفوق، زدت نخدم لها مسكين. جات سيارة الاسعاف جاتها l'hôpital، من هذيك l'hôpital اللي داوه انا ما على باليش الغريان من بعد كي راه مده 4 ايام. جا السيد اللي دار لي الفيديو، عطاني الفيديو قال لي بارك الله فيك الله يحفظك الله يسترك وكاع. mais عطاني الفيديو بغيت نتاكد من الغريان est-ce que كي راه داير. شحال في عمرو؟ انا بعينيه 9 سنين 10 سنين بعينيه كيما هكا، ما عرفتهاش ما سقسيتش زعما غاشي وكاع. خدمتها مسكين répondait لي شوية، عاد يحرك في فمه والاخر ما بصدره ولا غير شوية. جاتها سيارة الاسعاف، من سيارة الاسعاف ما عنديش زعما المعلومات عليه. من خويا عطاني الفيديو، في ذاك الفيديو اللي عطاني بعثته في الفيسبوك باش نتاكد الغريان كي راه داير. وليت انا من نحط راسي في الدار الغريان يبان لي. الناس رجعت عليا مليح ومنا. صح البارح سمعت خبر ما عجبنيش، مول المغرب سمعت خبر ما عجبنيش، قالوا لي غريان توفى. انا ما طفتش، ما نكذبش عليكم، غريان ملي توفى ما طفتش. غريان صغير مسكين، هذاك وين جاي للدنيا ما فرحش بالبحر تاعه، جا même pas 5 minutes غريان يقولوا توفى ما طيش. وحنا فاني رانا في خدمة الشعب هنا، حاجة اللي نعرفوها نديروها. اي مواطن يعرف اي حاجة قبل ما تجي الحماية معليش يدير حاجة، هذه معليش ما نقولوش حنا رانا شباب في ذا البحر، حنا ما ناش نرجعوا لما نروح تاع بنادم ولا صح شباب. حنا كي دارونا هنا في البحر شباب.